لسنا هنا في معرض أن نقول الأحاديث التي تبين أفضلية الصحابة والصديق الأكبر رضي الله تعالى عنه وأرضاه، لأن هذا أمر مفروغ منه. روى الإمام أحمد بن حنبل عن سيدنا مسروق، ومسروق من أكابر التابعين الذين سكنوا الكوفة، وهو تلميذ السيدة عائشة. تلميذ من؟ السيدة عائشة. والسيدة عائشة كانت تقول عن مسروق، تقول هذا ابني، لحبها إليه كيف أنه كان يخدمها ويتعلم العلم منها مع عروة ابن أختها، وهي كانت تحبه وكان يجلها. ننظر إلى مسروق رضي الله تعالى عنه ماذا يقول في شأن أبي بكر وعمر وفي شأن الصحابة. يقول كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في بيوتهم يعلمون أطفالهم حب أبي بكر وعمر كما يعلمونهم الآية من القرآن. ويقول ينقل عن عمر بن الخطاب يقول قال عمر بن الخطاب أبو بكر هو سيدنا وأفضلنا، سيدنا وأفضلنا رضي الله تعالى عنهم أجمعين. طبعا إذا أردنا أن ندخل في هذا الباب، في هذا المضمار، أفضلية الصديق وأفضلية سيدنا عمر وسيدنا عثمان وسيدنا علي، هذا يعني موجود مسطور في الكتب، وهذا من عقيدة أهل السنة والجماعة. نفسه مسروق الذي هو تلميذ السيدة عائشة يقول وحب الصحابة رضي الله تعالى عنهم والاشتغال بمناقبهم فضيلة ومنقبة عظيمة، فضيلة ومنقبة عظيمة، وأفضلهم أبو بكر. من يتكلم هذا؟